الله، خلصت من وقت، الف الحمد لله والشكر يا رب. اي يا الله مخلصين والله عم، انت سبع. ها عمي، اي والله يا عم خلصت لك من وقت. قل لك شغله، يوميتك على الراتب. عم، شنو يوميتي على الراتب؟ عم، مروتك والله مسواق ما عندنا بالبيت. شو اسوي لك؟ منين انطيك يا يابا؟ ليش يا عمي؟ ليش على الراتب؟ والله ما عندي مسواق. دروح يابا، شو اسوي لك انا؟ حسبي الله ونعم الوكيل عليكم، والله حسبي الله ونعم الوكيل. اقول لك بويا. ها بويا. من الصبح ما ماكل، جوعان وما عندنا مسواق. بويا الله كريم بويا، اليوم طلع خيك مرتضى راح للشغل، وان شاء الله يشتغل بالبنايه يا ابويا ويجيب لنا خبيزه. الله كريم يا ابويا، اصبر. اقول لك بويا، جو مرتضى. ها ابويا، وينه؟ ها ابويا، ها. ها ابويا، بشر.